هذه هي ريشبوند ديالنا، كتجي رائعة البنات، كتجي لذيذة بزاف وطريه، والسر في داك ال flan اللي درنا، يعني واخا ما فيهاش الزبدة كتجي رطبه وهشيشه كتذوب في الفم. اذا هذا الشكل العادي ديال ريشبوند المعروف اللي كتكون مفنده في الكوك. عندنا الشكل الثاني اللي مفند في داك ال coffret، كتجي رائعة بزاف البنات بهذا ال coffret هذا. والشكل الاخر اللي ديال الشوكولات مفنده في الكوك. اذا من عجينه وحده خرجنا ثلاثة تشكيلات كيجيو رائعين بزاف. نتمنى تجربوهم، اكيد غادي يعجبوكم. وكيف العادة لا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايكاتكم اللي كتشجعني، واللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك ويضغط على الزر الاحمر s'abonner ويفعل الجرس باش يتصل ديما بالجديد. وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب لتعم الفائدة. وفي امان الله.